الدعوية سياحية دعوية حيوية نوعية، سياحية دعوية حيوية نوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة، يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. ضيوفنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأسعد الله مساءكم بكل خير في هذه الأمسية الطيبة التي نشرف فيها بضيفنا الكريم الدكتور محمد العمري. حياك الله يا دكتور. سلمكم الله وبارك فيكم. ضيفنا هو الشاعر الدكتور محمد بن علي بن محمد الكعبي العمري، يكنى بأبي الطيب، شاعر وأكاديمي سعودي. ولد شاعرنا في مدينة النماص جنوب المملكة العربية السعودية عام 96 و300 وألف من الهجرة. ظهرت عليه علامات النبوغ والنجابة منذ حداثة سنه، فكان الأول على دفعته في جميع المراحل، حيث تلقى تعليمه العام في مدينة النماص. التحق بكلية اللغة العربية في جامعة الإمام محمد بن سعود الإسلامية في أبها، وتخرج فيها بتقدير ممتاز مع مرتبة الشرف الأولى عام 18 و400 وألف من الهجرة. ومن ثم عين معيدا في الكلية نفسها بعد أن ضمتها إلى جامعة الملك خالد بأبها. عمل أبو الطيب أمينا لبرنامج الجامعات السعودية في لقاء الشباب الصيفي في الجامعات السعودية لمدة عام واحد، ثم ابتعث إلى جامعة أم القرى، فحصل على درجة الماجستير خلال عامين في اللغة العربية والنحو والصرف بتقدير ممتاز مع مرتبة الشرف الأولى. ثم انتقل عام 25 و400 وألف للعمل معيدا بكلية اللغة العربية وآدابها بجامعة أم القرى بمكة، وباشر الدراسة من فور انتقاله، فحصل على درجة الدكتوراه منها خلال 3 سنوات ونصف في اللغة العربية والنحو والصرف بتقدير ممتاز مع مرتبة الشرف الأولى. لشاعرنا العديد من الدراسات والمؤلفات، وله العديد من المشاركات الأدبية والإعلامية المتنوعة، فحياه الله بيننا في خيمة أبها السياحية الدعوية. فاصل قصير ثم نعود مع شاعرنا. استاذنك يا شيخ. نعود إليكم مرة أخرى. نبدأ بمشيئة الله تعالى هذه الأمسية وهذا اللقاء الطيب بالترحيب بضيفنا الكريم، ونود أن نسأله أولا ونطمئن على صحة والده وندعو له في هذا الجمع المبارك. فما أدري دكتور، إن شاء الله
كيف صحة الوالد؟ وإن شاء الله أنه طيب بإذن الله طيب، تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف خلق الله أجمعين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكر الله لكم حضوركم، وأشكر القائمين على هذه الخيمة المباركة الموفقة على ما تقوم به من نشاطات مباركة في الدعوة والإرشاد والتوجيه والتثقيف والتدريب والتعليم. وأشكر لأخي الكريم هذه المقدمة، وأشكر له سؤاله عن والدي الكريم. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يكتب أجره وأن يحسن خاتمته وأن يجزيه خير الجزاء، وأبشركم أن صحته طيبة، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يتم له عافيته. اللهم آمين، اللهم آمين. بماذا تود أن تبدأ يا دكتور هذه الأمسية؟ الله يحفظك. والله الحقيقة كما تعلمون الأحداث التي في بلاد الشام هي أحداث تدمى لها الحصى، وتهتز لها الجبال، وترق لها الجمادات، ومع ذلك لا زال العالم كله يعني متفرجا على هذه المأساة العظيمة التي حلت ببلاد الشام. فأما الغرب والشرق فلا عتبى لنا عليهم، لأن الدماء التي تسيل هي تسيل في صالحهم وتحطب في حبالهم، ولكن العتب كل العتب على المسلمين عامة وعلى العرب خاصة، الذين يرون هذه الأمور التي يعني يهتز لها كل حي. ومع ذلك لما مر يعني في التاريخ الحديث أزمة قوبلت بالتهميش والتناسي والبرود كهذه الأزمة. لذلك قلت: إن قلت عذرا فعذري وصمة العاري، إن قلت عذرا فعذري وصمة العاري، وإن سكت ففي صمتي لظى النار عار اعتذاري، ونار الصمت بينهما دفنت رأسي وجسمي كله عاري. فيا دمشق ويا درعا ويا حلب، أنا الذي خان إسلامي أنا العرب. فيا دمشق ويا درعا ويا حلب، أنا الذي خان إسلامي أنا العرب. أنا النفاق، أنا المرعى، أنا الطرب، من المحيط إلى ماء الخليج أنا أكلي وشربي ولذاتي وديناري. فلا دماؤك يعنيني تدفقها، فلا دماؤك يعنيني تدفقها، ولا يهز فؤادي دمعك الجاري. رأيت عرض نساء الشام يستلب، رأيت أطفالها للموت تحتطب، رأيت تاريخها في الذل ينسكب، رأيتها عربيا ليس في دمه من العروبة إلا تلك آثاري. رأيتها ثم أغمضت الجفون على نفسي وهدهدتها في زور أشعاري. سمعت والله عرض الشام ينتحب، سمعت صرخة أنثى وهي تغتصب، سمعت صرخة طفل ما له نسب، سمعتها عربيا ليس في دمه من الرجولة إلا تلك أخباري. سمعتها وحشى أذني فمي كذبا عني ومرغني في وهم تذكاري. علمت أني وراء الذل أحتجب، علمت أن جيوشي كلها كذب، علمت أن عروشي كلها خشب، علمت أني وراء الذل أحتجب، علمت أن جيوشي كلها كذب، علمت أن عروشي كلها خشب. علمتها عربيا من عقيدته أن الذي يتغابى سيد الدار. علمتها ثم أرخيت الستار على نفسي لأني أرعى حرمة الجار.
علمتها، ثم أرخيت الستار على نفسي لأني أرعى حرمة الجار، لا السيف أصدق إنباء ولا الكتب، والجد ليس لنا نهجا ولا اللعب، لا شيء نحن فلا رأس ولا ذنب، عامان مرا وأرض الشام نازفة، ولا مجير لها من جور بشار. عامان مرا وأرض الشام نازفة ولا مجير لها من جور بشار، سيكتب الكون أن الشام ذابحها فرد وخذلانها من نصف مليار. بهذه أبدأ ونستكمل. جزاك الله خير، الله يحفظك يعطيك العافية. أعلم أنك أعددت لنا حقيقة مجموعة من القصائد، لكن بودنا أن نسأل سؤال، وإذا كان هناك أي طلبات فبالإمكان تسليمها لأي واحد من الإخوة المنظمين. أول قصيدة يا دكتور ألفتها؟ والله أنا كنت في بداياتي أكتب الشعر العامي، وأول قصيدة كتبتها أنا في المرحلة الثانوية، ولكني لا تحضرني الآن، يعني أنا في الصف الثاني ثانوي. لكم ديوان بعنوان الريحانة، نعم. طبع هذا الديوان؟ لا، لم يطبع، ولعله يطبع إن شاء الله قريبا بإذن الله. قصائده منوعة يعني؟ هو الريحانة كل قصائدي إلى الآن فيه، ولعله يطبع إن شاء الله قريبا. طيب، بودنا أن تشنف أسمعنا بقصيدة أخرى من اختيارك. طيب. والحقيقة يعني لعل من أقرب القصائد إلى قلبي القصائد التي ارتبطت بمناسبات. ومن هذه القصائد أني كنت أنا طالب في المراحل الابتدائية والمتوسطة، كان مدير التربية والتعليم في النماص يأتينا، وهو شيخ من المشايخ الكبار اسمه محمد بن عبد الله بن ناشئ، وكان لافت للنظر لأن الرجل ليس له يمين، يعني خلق وليس له يمين، فكان يأتينا وهو مدير التعليم ويضع المشلح هكذا يغطي به ما بقي وما وجد من يمينه ويكتب بشماله، وكان الرجل عجيب. فالحقيقة تخرجت من الجامعة وكان مدير تعليم وأنا صغير، ثم أقيم له حفل في النماص لتكريمه، وكان حفلا مهيبا حضره يعني جمع هائل مدير التعليم في النماص، لأنه الرجل حفظه الله يعني معروف خارج المنطقة أكثر من داخلها، وهو من العلماء الكبار. الحقيقة كان أنا حضرت مرافقا لأخي، وكان هناك شاعر يلقي قصيدة في هذا الحفل. لا أدري كيف غفل الشاعر، وما أكثر غفلات الشعراء، غفل من أن الشيخ ليس له يمين، ليس له يمين، وألقى قصيدة ذكر فيها ويمن ابن ناشع ومن يمين ابن ناشع ويمين ابن ناشع، كررها كثيرا. في الحقيقة الجلسة سادها يعني شعور صمت هكذا فظيع، وشعروا بالخجل للشيخ، وساد صمت هكذا والكل شعر به. فخرجت من القاعة، وكان بعد القصيدة كلمة لمدير التعليم، فخرجت وكتبت أبيات وعدت وألقيتها، فكانت هذه الأبيات مفتاح خير لي أنا، وهو أني أصبحت قريبا من الشيخ محمد بن ناشع، وطلبت عليه العلم فيما بعد ذلك، وهو من كبار العلماء الشيخ محمد بن عبد الله بن ناشع. هو ليس له يمين، وإذا سلم على الناس يسلم على الواحد بشماله. فعدت إلى الحفل وقلت: نظمت القوافي من مداد مواجعي، ومن نبض قلبي وانسكاب مدامعي، وبرقعت شعري بالعفاف وبالتقى، فغض احتشاما عن ذوات البراقع. وقد فاز هذا الشعر بالعز عندما أنخت القوافي في رحاب ابن ناشع. شمالك لأيماننا فخر بلقيا شماله،
إذا جمعت لقياه بين الأصابع. ما أدري تعرفون الشيخ ولا ما تعرفونه؟ هو مهيب المنظر، عليه سيمة الصالحين. ثم إذا تكلم فماذا أقول؟ إذا تكلم الشيخ محمد بن عبد الله بن ناشع تكلم بعلم ليس عند أحد. والرجل عجائبه كثيرة. المهم أني قلت: وقد فاز هذا الشعر بالعز عندما أنخت القوافي في رحاب بن ناشع، لأيماننا فخر بلقيا شماله، إذا جمعت لقياه بين الأصابع، شمالك يمن لحمها وعظامها، تقر لها الأيمان إقرار خاضع، وجلت عن الدنيا يمينك، إنها ستلقاك في تلك الجنان الروائع، فتعلم يا بدر التمام، لأنه لا يدخل الجنة ناقص، لا يدخلها أعور ولا أقطع ولا أعرج ولا، كما صح عن الصادق المصدوق صلى الله عليه وسلم. فقلت: وجلت عن الدنيا يمينك، إنها ستلقاك في تلك الجنان الروائع، فتعلم يا بدر التمام بأنه من الخير أن ظلت بتلك البدائع، وأن لم تعش دنيا من النقص كونت، وأن لم تصافح كف خب وطامع. الحقيقة هذه القصيدة فتحت علي أبواب الخير معه حفظه الله. فالرجل علق على هذه القصيدة قال: عوضتني في يدي. قال: عوضتني في يدي. ثم مر 7 سنوات ورحت وذهب، طبعا درست عليه حفظه الله في منزله، والرجل له اجتهاد غريب في هذا، يعني أنا حاولت فيه بكل ما أوتيت أن يسجل حلقات في التلفزيون أو الإعلام أو كذا. قال: أبدا، يستحي. أنا الذي أوجبه الله علي أن أفتح هذا الباب، من أراد أن يطلب العلم فليأتي، بابي مفتوح من الصباح إلى المغرب. فكنت أذهب لطلب العلم على يديه، وهو رجل عجيب، أوتي حافظة عجيبة. والحق أنه من الثروات التي خسرناها. الحاصل أني ذهبت إلى مكة ودرست هناك، ثم عدت في سنة من السنوات بعد هذا الموقف بنحو 7 سنوات. فقال لي أحد أقاربي من طلاب الشيخ، قال: هل عزيت الشيخ؟ قلت: في من؟ قال: في زوجته. قلت: والله ما عندي خبر أنها ماتت رحمها الله. قال: ماتت لها 8 أو 9 أشهر. فاتصلت عليها استأذنها في أن آتي ليعزيه. قال: لا تعزيني، شوف زواج ولدي ظافر بعد 2 أسبوع، أريد أن تأتيني مهنئا لا معزيا. فكتبت قصيدة أخرى وذهبت إليه، فألقيت القصيدة. فلما ألقيت القصيدة الثانية التي فيها التعزية والتهنئة، فخرج يعلق قال: وزوجتي هذه، وزوجتي، عطفا على قوله عوضتني في يدي قبل 7 سنوات. فهذا أطول عطف في التاريخ، لأن الفاصل بين المعطوف والمعطوف عليه 7 سنوات. نعم، ولا يستغرب هذا من مثله حفظه الله. موجودة القصيدة عندك؟ القصيدة الثانية موجودة، نعم. أنا زوجت الشيخ محمد بن ناشع، لكني زوجته قصيدة. فأتيتها بعد أن ماتت أم عبد الله غفر الله لها، فقلت: بحورية مقصورة من خواطري، الخاطرة، قلت: بحورية مقصورة من خواطري، وألقيتها في عرس ولده. فقلت: بحورية مقصورة من خواطري، أتيتك يا عزا لكل مصاهري، بحسناء، اللي هي القصيدة، بحسناء لم يكشف لعين حجابها، سواك ولم يظفر بها طرف ناظري، محجبة من خدرها بين أضلعي، إليك قد انسابت على ريش طائري، من الشمس زفتها إليك محبتي وشوقي وإجلالي وصدق مشاعري، إليك رنت من خافقي بابلية، بطرف كسول فاتر تحت فاتري. وأنا أزعم أن هذه الصورة ما سبقني إليها أحد، أن تكون العين فاترة والحجاب فاتر، أن تكون نعم. فقلت: إليك رنت من خافقي بابلية، بطرف كسول فاتر تحت فاتري، إذا انتسبت يوما فهاروت والد وماروت خال عند نشر المفاخر، ولكنها من بابل الأزد أهلها، ومنسوبة في ساحر وابن ساحر. قلت: ولكنها من بابل الأزد أهلها، ومنسوبة في ساحر وابن ساحر، وفي يدها حب الظفار مفاردا، وفي جيدها عقد نفيس الجواهر، مخضبة الأطراف حسنا، وتاجها غراز من الريحان،
بين الضفائر مخيبة آمال كل مؤمل، بكبر تهاوى تحته كل زائر، وأنت وإن لم ترجو يوما وصالها أتتك بشوق موقد النار قاهري على راحتي، جاءتك بكر أصيلة كمن غيبتها عنك كف المقابر، هنيئا لنا أنا وصلنا بشعرنا إلى طهركم يا طاهرا، وابن طاهري إلى طهركم نهوي سراعا كما هوت إلى زمزم عشاق تلك المشاعر، ومن لامني في حب وجه ابن ناشع فمن حسد بين الجناحين جائر، تركنا العصاميين خلف ظهورنا إلى مثل للناشعيين سائر، وقالوا عصام ما عصام وما بنى وكل عصام دون هذا المثابر، شمالك فاقت كل يمنا بفعلها إلى أن هوت عجزا يمين المكابر، فأنت سماء العلم كل عزيمة بقلبك فيها كل زاه وزاهر، وأنت ضياء العلم كل مضيئة بوجهك فيها كل باه وباهر، وأنت محيط أعجزت غمراته وأمواجه الملآ قلوب المواخر، عجبت لقوم كنت منهم ولم يكن لهم بك عرش فوق كل العشائر، عجبت لأرض سرت فيها ولم تفح بعطر من المسك المعتق عاطر، عجبت لأهل العلم عاشوا وما بنوا لهم في حمى صعبان أعلى المنابر. صعبان اسم قرية الشيخ، وهو من بلاد بني شهر من النماص من أهل الظهارة من قبائل أظن من قبائل دحيب، وما غص صعبان بهم حول منبر لعلمك يا فخرا لكل المنابر، إذا القلب لم يشرق بنور بصيرة فأي انتفاع باتساع المحاجر، إذا القلب لم يشرق بنور بصيرة فأي انتفاع باتساع المحاجر، وما عميت أبصارهم عنك يا سنا النهار ولكن العمى في البصائر، وما عميت أبصارهم عنك يا سنا النهار ولكن العمى في البصائر، غريب بهذا العصر أنت فلا تلم بني زمن عن قدر وجهك قاصر، فجيلك في لحد البخاري غيبوا وقبر ابن إدريس وقبر ابن عامر، لأزمانهم فيهم ذنوب صغيرة وتقصير هذا فيك إحدى الكبائر، تركت زمانا نحن نلهو بجهله إلى حيث تعلو بالعلا والمآثر، تزودت بالتقوى وبالعلم مدلجا فسرت بزاد نعم زاد المسافر، وهاجرت حتى لم تدع أفق عزة يرام ولا قصدا لقلب مهاجر، وجزت المدى حتى لفحت هجيره وغيرك قد أضناه لفح الهواجر، أعلامة الأزد الكرام وحبرها وفخر نواديها لباد وحاضر، ألا كل لب عندكم لب حائر، ألا كل عين تحتكم عين حاسر، ألا كل أنثى بعد أمك عاقر، سوى زوجك الطوبى فليست بعاقر، بك زينت دنياهما كل زينة وكنت أبر ابن وخير معاشر، عرفتك حقا ثم قلت موحدا أليس إله العالمين بقادر، فلله في إتقان صنعك آية عجائبها تنساب في كل خاطر، رياض من العلم الأصيل عظيمة بك اجتمعت فاقت حدود المناظر، أرى الناس طرا من محب وحاسد سهارا وقد طافوا بتلك المناظر، فبين محب عينه عين سامر وبين حسود عينه عين ساهر، سمي رسول الله اللهم صل عليه اسمه محمد بن عبد الله بن ناشئ، فقلت سمي رسول الله هاك قصيدة بناها ابن حسان رضيع تماضري، بذكر سجاياك الجلال يزفها فؤاد لبيب لا خيالات شاعر، فألسنة الحساد ينبز وحلها
علاك ويرضى قولها كل خائر لحسادكم أعددت بالشعر غصة من الموت ألقيها بتلك الحناجر سأنفثها في أعين القوم كالقذى المقيم وفي آذانهم كالخناجر على حسد قلت اصبروا آل ناشع ففي مثلها قيل اصبروا آل ياسر. طبعا الشيخ عجائبه كثيرة، وهذه القصيدة قلتها كما قلت لكم حين عزيته في زوجته، والحقيقة حصل منها مواقف كثيرة، ولكن لا أذكر لكم موقفا واحدا. من عادته حفظه الله أنه إذا زار أبها يتلطف ويتفضل بأن يكلف أحد أبنائه بأن يشعرني حتى أراه. فقبل يعني في هذا العام قبل أشهر اتصل علي ولده وقال لي الوالد يريد أن يقابلك، وذا له مكان معروف أقابله فيه يعني لأن وقته من ذهب. فقابلته على الموعد في فندق قصر السلام في الجلسات التي في الدور التاسع. قال أنا أتيت قادما من الرياض وقلت ما دام وصلت أبها أراك وأسلم عليك، فقبلت يده ورأسه ثم جلست إليه فقال لي أنا أعطيك قصة سفري إلى الرياض. قلت له نعم. قال أنا كنت قبل نحو 35 سنة أقرأ مع مجموعة من العلماء عند الشيخ الفوزان. قال وكان الشيخ نقرأ من متن، قال وكان الشيخ يقول إذا طرأ لأحدكم سؤال فليسأل السؤال في حينه، لا يؤجل السؤال حتى ننتقل إلى موضع آخر. قال فمر ذكر سراقة البارقي، قال فقال المؤلف في المتن نسبة إلى بارق. قال فمر عليها الشيخ مرور الكرام على غير عادته لأنه يفصل في كل شيء. قال فأحد الحاضرين سأله قال وين هي بارق هذه؟ قال فخرج عن اللغة الفصحى قال وقال بلهجة النجدية بلدة هنية باليمن. قال فقمت واستأذنته، قال ثم تحدثت عن فضائل بارق 40 دقيقة. قال وكنت أنسب كلامي إلى كتب أقول وقال فلان في كتابه الفلاني وقال فلان في كتابه الفلاني، هذا الكلام قبل 35 سنة. قال من ضمن الأمور التي ذكرتها قال قلت وقال ابن منبه في كتابه الإكليل، قال ثم ذكرت يوم من أيام العرب اسمه يوم بارق. قال فقال الشيخ يا فلان وفلان روحوا جيبوا لنا الكتب اللي قالها الشيخ بن ناشع من المكتبة. قال فوجدوا 4 من الكتب ال5، الخامس ما وجدوه. قال فعادوا إلى الكتب التي أسندت إليها بأرقام الصفحات فوجدوا كلامي صحيح. قال فقال الشيخ أنت استشهدت ب5 حضر منهم 4 وهم عدول وقد شهدوا لك. قال أما كتاب ابن منبه والله ما أدري هل طبع ولا لا، ولكني قرأته في اليمن وحفظته هناك مخطوط. قال ثم واحد من أصحابي جاب لي الكتاب مطبوع طبع وعلمت منه أنه طبع فاقتنيته أنا. قال فأخذت الكتاب ورحت للشيخ الفوزان قال قلت هذا الشاهد الخامس. نعم. جزاك الله خير يعطيك العافية. في العام الماضي استضفنا في هذا المسرح شخصا عزيزا عليك وصار بينك وبينه موقف وهو فنجان الشاهي. نعم. فحبذا لو تذكر لنا هذه القصة يعني حتى نسمعها من الجهتين يعني. طبعا هذه القصة أكيد أنكم سمعتموها من الدكتور محمد بن علي الحازمي، والحقيقة الموقف حصل بيني وبينه وهو وكيل الكلية، وأرقت كوب الشاي في الفاجعة المشهورة. أنا أقمت أمسية في الرباط وطلبوني إياها هناك في المركز الثقافي في الرباط، وقلت هذه القصيدة أصبحت أشهر مني ومن الشيخ محمد الحازمي. فالشيخ الحازمي بعد أن أرقت كوب الشاي على مكتبه ثم عليه أرسل لي 10 أبيات يعاتبني فيها، ولعلي أجد الأوراق حتى أقرأ أبياته التي يعاتبني فيها ويقول أنت ما تشوف وتكب الشاي وتضحك. فالحقيقة الرجل بعد أن برد الشاي وهدأت نفسه أرسل لي 10 أبيات، ولعلي أجدها حتى أقرأ أبياته لأني ما أحفظ منها إلا أول بيتين.
ويقول: أحيي أخي العمري عاش مكرما، ودونك يا صاح الخطاب منظما، وأهرقت كوب الشاي يا صاح باكرا، فصب على الماسات ما يشبه الدم. طبعا تشبيه أهل الشاي بالدم هو مناسب لموقفه هو، لأنه متضرر وهذا من بلاغته، لذلك لازم تكون صورة الشاهي عنده صورة بشعة حتى يعني تناسب ما جاءه من هذا الموقف الغريب. فالحقيقة أنا لعلي أجد الأبيات حتى أقرأ عليكم أبيات الشيخ، أنا أكثرت معي الأوراق فاختلط بعضها ببعض، ولكن الآن إن شاء الله الآن لعلها هنا. نعم أي بالضبط. قالوا: حي أخي العمري عاش مكرما، ودونك يا صاح الخطاب منظما، وأهرقت كوب الشاي يا صاح باكرا، فصب على الماسات ما يشبه الدم. ألم تر أن الشاي خط رسالة تقول هوى العزاب كالليل أظلما، فيعشي من الأبصار ما كان ثاقبا، ويشعي من الأكواب ما كان مفعما. تبيت تناجي النفس بالوصل واللقاء، تناديه والهانا يجيبك أبكما، ترتبه قربا يفاجيك بعده، وتعصره شهدا فتحسوه علقما. تعلل قلبا في لقاء قرينة، وتغرق نفسا في عسى ولعلما، وشوق سرى في القلب أدنف مهجة، وهيج أشجانا وأشجى وتيما. سلامي على المتبول يا طول صبره، وحسبي على المسؤول ما كان أظلما. إلهي عجل بالتمام فنلتقي، سألتك ربي كنت أعلى وأكرما. فلما وضع الطريق الشيخ على الشعر كانت فرصة بالنسبة إلي، فكتبت له قلت: إلى القلب لا للعين ينتسب العمى، لأنه يقول لي أنت ما تشوف، والله سبحانه وتعالى يقول إنها لا تعمل أبصار لكن تعمل القلوب التي في الصدور. فإذا كان القلب الذي في الصدر يعمى وهو في حالته الطبيعية، فكيف بقلب متيم؟ فقلت: إلى القلب لا للعين ينتسب العمى، فكيف إذا أضحى الفؤاد متيما. أراعك مني أن أرقت زجاجة بها خد محبوبي تحصن واحتمى. هو رأى الشاهي دم، ولكني أراها أنا بعيني أنا. فقلت: إلى القلب لا للعين ينتسب العمى، فكيف إذا أضحى الفؤاد متيما. أراعك مني أنا أرقت زجاجة بها خد محبوبي تحصن واحتمى. رأيت احمرار الكأس فاشتقت لثمه، ففر عفافا مثلها وتكرما. سرابي خيال العشق والكأس في يدي، فصوره خدا أسيلا منعما. وما أنا في الدنيا بأول عاشق، تراءى له طيف الأحبة مثلما. تراءى بريق السيف في عين عنتر، بريق الثنايا فاستعد ليلثما. قتله الله، يعني أتى بمعنى من المعاني عجيب. يقول: ووددت تقبيل السيوف لأنها لمعت كبارق ثارك متبسمين. من اللي باقي بيتذكر، عبلت ولا غيرها والموت فوق راسي؟ فيقول: ووددت تقبيل السيوف لأنها لمعت كبارق ثغرك المتبسم. لذلك لا أعلم في شعر العرب أشجع ولا أربط جأشا من هذا البيت على الإطلاق. ووددت تقبيل السيوف لأنها. فقلت: وما أنا في الدنيا بأول عاشق، تراءى له طيف الأحبة مثلما. تراءى بريق السيف في عين عنتر، بريق الثنايا فاستعد ليلثما. فإما ترى العمري أبدى ابتسامة، ففي جوفه نار تذيب التبسم. أجدد في ثغري بريق ابتسامتي، وأرشف أحزاني إذا الليل أظلما. وأبدو أمام الناس والحزن في دمي، ببسمة ثغري كي يوارى ملثما. فرشني إذا جن الظلام بدعوة، فديتك شيخي قبل أن أتصرم. وما دام ذكرنا هذه فأنا اسمحوا لي أني أغيظ الشيخ عبد الله الشاراني، لأن فيه قصيدة هنا يقول: ما أبغاك تقولها، أنا أبغى عاندة وأقولها. الحقيقة الشيخ حصل معه موقف أيضا، الشيخ عبد الله، وأنا أعلم أنه إيراني هناك في الخيمة المجاورة. الشيخ عبد الله زمان ألقى محاضرة، أذكر أنها عن تربية الأبناء في جامع الملك عبد العزيز، وكانت المحاضرة في غاية الإتقان والجودة والإفادة.
ولكن الشيخ كما تعلمون يعني ما يحب أنه يهتم بمنظره أكثر من لازم، يعني الرجل يحب البذاذة والبذاذة من الإيمان. فحضر في واحد من يعني والله ما ودي أقول شاعر، يعني هو شويعر، يعني كتب له أبيات يعاتبه فيها، يقول ليش ما تلبس مشلح. يعاتب الشيخ عبد الله الشهراني يقول ليش ما تلبس مشلح. فالشيخ جزاه الله خير قبل القصيدة وقال ما أنا والله ماني بشاعر ولكن معي زميل إن شاء الله يعني يجيك رده. فأتاني الشيخ، كانت المحاضرة يوم الجمعة وجاء يوم السبت، قال هذه الأبيات كتبها لي أحد الشعراء يعاتبني فيها على أني لا ألبس المشلح ولا أهتم، يعني ما يهتم زيادة بهندامه. فهو قال له أحسنت في التذكير والتوجيه. طبعا أنا استفزني شطر من هذه القصيدة، لولاه لما نشطت للرد عليه. قال أحسنت في التذكير والتوجيه وصبغتنا بلطائف التنبيه، فالله يجزيك الثواب متمما، أكرم بشيخ فاضل ونبيه. إلى الآن علم غانم. لا، فالمنهج العلمي تم بناؤه بمقالكم ذي الحسن والتنزيه. ممتاز. لكنكم جئتم بغير وجاهة. إنا لله وإنا إليه راجعون. لكنكم جئتم بغير وجاهة. هذا هو الشطر الذي استفزني. هل الوجاهة في المشلح؟ أين وجاهة العلم وأين وجاهة الذكر وأين وجاهة نعم. لكنكم جئتم بغير وجاهة، فالمشلح المحمود لا تبديه، قد أمه أهل الدناءة والخنا ومسالك التشويه والتسفيه، فأهيل نور العلم هم أولى به. طبعا هذا أقبح تصغير رأيته في حياتي، لأن صغر أهل العلم، وهذا الموضع لا يليق به التصغير بل يليق به التضخيم والتعظيم. فقال فأهيل أهل العلم، ولكن اضطره الوزن، فأهيل أهل العلم هم أولى به للعز والإكرام والتنويه. ثم أكمل قال والبشت لا يعني علو معلم أو يوري جهلا بينا ويقيه، لكنه زين وحسب ملامتي إعزاز شرع ربنا ممليه. يعني يرى أن الشيخ إذا لبس المشلح فهذا من إعزاز شرع الله. في الحقيقة أنا رددت على هذه القصيدة وشاورت على الشيخ، شوفوه يسمعني، قلت أنا أرخي السكين ولا قال لا والله إلا أرخاء. فقلت وصل الكتاب، فقلت في تنويه أهلا بكاتبه وما يحويه. وصل الكتاب مطرزا بنصيحة من صاحب في ناظري تسميه مهلا فإنك قد قسوت صويحبي. هنا التصغير ممتاز. مهلا فإنك قد قسوت صويحبي وزعمت أني جئت غير وجيهي. أترى الوجاهة أن أكون مزملا في مشلح، يا صاحي إيه فوجاهة السيف الحديد مضاؤه لا كثرة الترصيع والتمويه. مهلا فإنك قد قسوت صويحبي وزعمت أني جئت غير وجيهي. أترى الوجاهة أن أكون مزملا في مشلح، يا صاحي إيه فوجاهة السيف الحديد مضاؤه لا كثرة الترصيع والتمويه. يخشى المهند في الحروب مجردا لا مغمدا، والسهم من راميه ولرب ذي طمر وبين ضلوعه كنز من الإيمان والتنزيه. ولرب ذي تاج وفي أحشائه قيء الدناءة طافحا من فيه. هل عزتي وكرامتي في خرقة براقة، في قولكم ما فيه من كانت الأوحال همة نفسه فنظافة الأبراد لا تسميه. من كانت الأوحال همة نفسه فنظارة الأبراد لا تعليه. إن النفوس إذا تسامت رفعة هجرت بعزتها مراغ التيه. أوما قرأت ضياء سيرة أحمد عن زهده ولباسه وبنيه، أوما سمعت عن البذاذة عندنا فيها حديث ثابت نرويه. فالشيخ يحرضني فيما بعد، قال إذا قالوا لك كيف حديث البذاذة ثابت فقل صححه الألباني.
بحكم تخصصه هو. شوفوا يسمعني. جزاك الله خير، الله يعطيك العافية. باقي ما انتهت يا شيخ. أو ما سمعت عن البذاذة عندنا فيها حديث ثابت. يبدو أن الحديث فيه مقال، فالشيخ يبغى رد على من اعترض، قال قل صححه الألباني. نعم. أو ما سمعت عن البذاذة عندنا فيها حديث ثابت نرويه، أو ما سمعت مقولة مروية بنصيحة الفاروق لابن أخيه ما تشتهيه تشتريه، أليس ذا من غفلة التنعيم والترفيه؟ أسلافنا هجروا متاع حياتهم من قارئ ومحدث وفقيه ما حرموه بل قلوه تخففا، فهنا متاع والحساب يليه في مشهد، يأتي الأبر لهوله متخليا عن أمه وأبيه، يا من تفرد بالكمال منزها أبدا عن التمثيل والتشبيه، أخلص نوايانا لوجهك كلها فالمرء مرتهن بما ينويه. الله يجزاك خير، لا فض فوك يا أبو الطيب. وصلتنا بعض الطلبات، نأخذ طلب ثم نأخذ قصيدة من الدكتور محمد. أحد ضيوفنا الكرام يطلب قصيدة هنا من قامة الشرف الرفيع. طيب، والحقيقة هذه القصيدة أنا كتبتها لأنها الحقيقة طغى على الساحة الفخر بالقبائل على غير هدى، يعني إلى درجة أني سمعت بعض من يعتد بقبيلته قلت أبدا والله ما بقى إلا تتحركون وتحررون القدس، يعني إذا كان كل هذه الصفات فيكم فقد هياكم الله لتحرير القدس. الحقيقة طغى علينا وعلى الشعر عموما وعلى يعني لا يجوز تقديم القبيلة على الفخر بالإسلام وكذا. ثم إذا افتخرت بالقبيلة فإن الفخر بالقبيلة يجب أن يكون في ظلال الإسلام وفي هديه، ولا يجوز المخالفة في ذلك. فأنا كتبت هذه القصيدة في قبائل منطقة عسير المنتسبة إلى هود عليه السلام، وما ينبغي أن يكون عليه الفخر، ما ينبغي أن يكون عليه الفخر من الخصال التي أقرها الإسلام. أما أن يكون هناك من يفتخر في هذا العصر فيقول إن نجير القاتل ولا حد يقدر، المحدث تؤوي المحدث، تفتخر بإيواء المحدث، لا هذا فخر، هذا لا يليق. والحقيقة زادت هذه المسألة بشكل لافت للنظر ويجب التوعية في هذا الباب. فقلت هنا من قامة الشرف الرفيع وتحت رعاية الجبل المنيع، وفي كنف السحاب على سفوح محرمة على الحسب الوضيع، أتينا نشهد التاريخ أن من الدنيا بمنزلة الربيع، فما خلقت عسير الأرض إلا لأهل العز والحسب الضليع، أتاها الأزد في سبأ ابن هود بما ورثوه من مجد تليع، فحلوا بالحضارة في رباها حلول الروح في الجسد البديع، فكانوا في شوامخها جلالا بما فيهم من الأنف السريع، وكانوا في مفاتنها جمالا بما فيهم من الأدب الرفيع، وكانوا في منابتها سخاء بما فيهم من الكرم المريع، وكانوا في سحائبها رواء بما فيهم من الغدق الوديع، مآثر عزة في كل شيء هنا حتى الرضيعة والرضيع، فإن يجحد بها أحد أوينا إلى كنف من الدر الرصيع، نصرنا سيد الثقلين صلى الله عليه وسلم، نصرنا سيد الثقلين نصرا عزيزا حين ذل بنو اللكيع، فقال مقالة في الأزد أبقى لهم من سائر الفخر الوسيع، يقول الأزد أسد الله جاءوا بما شاءوا من الشرف النصيع، بأنقى الناس أفئدة إذا ما تردى القوم في الغل النقيع، وأصدقهم لقاء في نهار وأخشعهم قلوبا في هزيع، أنا منهم وهم مني وهذه لعمر الله تعدل بالجميع، ومات فلم نحد مقدار ظفر
عن النهج السماوي النجيع. سلوا بدرا، سلوا الأحزاب عنا، سلوا أحدا، سلوا أهل البقيع، سلوا الخلفاء عنا حين كنا لنصرتهم شب السيف البريع، وآيات الوفاء بكل عهد، ورايات الجهاد بكل ريع، شوافع قد ملكنا كل علم، بشكوى الشافعي إلى وكيع. يعني هذا جزاك الله خير، يعطيك العافية. نترك لك المجال الآن. نعم. وناخذ قصيدة وطلب يعني. طيب، أنا الحقيقة بعطيكم قصيدة من أقدم قصائدي وأنا أحبها، واسمها يا عزف راعية الشياه. أنا رعيت الأغنام في القرية، وكان عندنا في القرية وأنا صغير عندنا عجوز لم ترزق بذرية وما تزوجت، وكانت تمشي حافية. فإذا سألناها لماذا تمشي حافية غضبت، وتبدأ تحذفنا بالحجارة وتغضب منا. وكنا نحب أن نجتمع إليها لأنها كانت تعزف على هذا الناي، كانت تعزف للأغنام، تجلس وتعزف للأغنام. وإذا جينا نحن الصغار تقربنا منها، ما تقبل الكبار يقربون منها أبدا. فنحن أحبابها حتى نسألها لماذا تمشي حافية، فنهرتنا وطردتنا وحذفتنا بالحصى، وكنا نقترب منها. الحقيقة في لحظة من اللحظات كتبت هذه القصيدة التي تصور مشاعر يمر بها كل شاب، يمر بلحظة ضيق هكذا يعني لا يجد لها تفسيرا. فقلت: أسئمت عيشك في شقا وعذابي، أوجدته بك ضيق الباب، ونظرت فيه فلم تجد في طيه غير الأسى وتكاثر الأوصاب، ولم السآمة لم تزل غضا ولم السآمة لم تزل غضا وفي عينيك أحلام، وفيض شبابي في صدرك الأمل المحدق، لم يزل في الأفق يرقب رحمة الوهاب، متردد أنا في شفاه كآبتي سينا، وبين يدي ألف جواب، إني أغص بذا السؤال ولم أجد كفا يحل أزرة الجلباب، سألت ما حولي أحقا أنني أمل الشقاء وغاية الأنصاب، سألتهم حولا فلم أسمع لهم غير السكوت مجاوبا لخطابي، يا شقوتي هل أنت غير تأملي وتفهمي للكون واستغرابي، كل رأى الدنيا فأبصر وجهها يحكي خواطر قلبه ويحابي، كل رأى الدنيا فأبصر وجهها يحكي خواطر قلبه ويحابي، فيراه ذو الآثام فرج بغية، ويراه ذو التقوى طريق ذهابي، ولقد أدمت تأملي فرأيتها عين اليقين ودون أي حجاب، فرأيتها كفنا ولحدا ضيقا وسؤال قبر وافتراش تراب، ما أنت يا دنيا حلالك طيب لو أنه لم يختتم بحسابي، ما أنت يا دنيا حلالك طيب لو أنه لم يختتم بحسابي، ما أنت يا دنيا حرامك ذلة تبقى ويتلوها أليم عذابي، الحلال والحرام كفاني قد بسطتهما الدنيا لنا، ومن الغرور زينت بخضابي، وغدا يروج مكره بلسانها إبليسها في منطق جذاب، وإذا أصخت سمعت في خلجاتها ذكرى حساب محكم وعقاب، يا أيها الدنيا عجبت لمن أتى يسعى إليك بشوقه المترابي، ماذا رأى حتى أتاك بذلة العشاق عند محاسن الأحباب، أما أنا فلقد رأيتك خدعة سحرية نصبت على الأبواب، أولست عاصفة يردد ثغرها لحن النسيم بنية الإرهاب، أولم تحوك ثوب أحزان الذي في صنعه مزقت كل ثيابي، أو ما جعلت أو حيرتني بين العراء وبينه فزها به عيدي ويوم مصابي، وجعلت ظاهره بياض حمامة تشدو وباطنه سواد غراب، ولقد شربت بكاسها من علقم مر فأفسد مأكلي وشرابي،
عجبا لأحلام الطفولة كيف قد خدعت بذاك المبسم الكذاب. تبا لأحلام الطفولة مزقت في مهدها بأسنة وحراب. كم كنت أبنيها وأرشف عندها طعم الطموح ولذة الإعجاب. بسذاجة العهد القديم من الصبا قلت الحياة تملك الألعاب. أو حفر بئر في التراب ودمها وتعبث بالورد والأعشاب. أو كسرة الخبز الصغيرة من يد منهوكة وحنان قلب صابي. أرعى الشياه وليس لي هم سوى عزف الرعاه وملتقى الأصحاب. وأراقب الأفق البعيد لكي أرى كف الغروب مؤذنا بإيابي. فيحل في الأرض الظلام بصمته وعناء يومي حل في أهدابي. فأنام في صمت الحياة وأبتني حلم الغد الآتي بدرب ركابي. حتى إذا اشتدت بنا أعوادنا كان الصبا حقا بريق سرابي. وأتيتنا بغرائب الأحوال من هم المعيشة والهوى الغلاب. وغدا الفؤاد ونبضه متخوف من هجر غيداء وصد كعاب. وعن البساطة ذا الحياة تباعدت فشكى الجميع تقطع الأسباب. يأتي على متع الحياة ثراؤها ولها مع الإقلال لين جنابي. يا عزف راعية الشياه أعد لنا طعم الحياة بلحنك المنساب. تتقاذف الأمواج فيها زورقي ما بين لجة هادر وعباب. فصرخت يا دنيا العذاب توقفي وليلقني موتي بكف مآبي. فسمعت هاجسها يقول برقة فيها أنين ملامة وعتاب. قض الحياة كما أتتك ولا تسل فيها أناس أم قطيع ذئاب. وإذا أردت سعادة أبدية تجلو بها حزني مدى الأحقاب فاجعل لدين الله منك منابرا وأطل وقوفك في حمى المحراب. واجعل جليسك مصحفا تحيا مع آياته وارشف رحيق كتابي. واقرأ حياة الصالحين ترى الهدى وفضائل الأخلاق والآداب. درس من الدنيا يسطر قولها عن نفسها إني لدار خرابي. الله يعطيك العافية ويجزاك عنا خير. أحد الأسئلة يقول هل كتبتم عن الأم؟ والله أنا كتبت عن الأم وعن الأب وهي من للأسف الشديد ما حضرت معي شيء من هذا. ولكني كتبت يعني أنا والله لا أذكر شيء مما كتبته في أمي وفي أبي إلا بعض الأبيات السريعة. فمثلا أنا كنت يعني ولو علمت أن هذا سيطلب لأحضرت معي شيء من هذا. أنا أذكر أني كنت مرافق مع والدي في المستشفى وتذكرون قبل شهر كانت الأجواء والأمطار فكان معي مجموعة من الأخوان يحدثوني عن هذا الجو وكذا. فارتجلت 3 أبيات فقلت لا شيء يبهج نفسي في غياب أبي لأنه كان في غيبوبة 56 يوم وهو في غيبوبة ثم أفاق بفضل الله. فقلت لا شيء يبهج نفسي في غياب أبي فلتعذر القلب يا هتانة السحب. قد كنت فيما مضى بالحسن مفتتنا متى أرى حسنا أهوى بلا سبب. واليوم منذ توارت شمس طلعته القلب في ظلم والعين في حجب. يعني فلعل هذه تنوب في إجابة هذا السؤال. ما هي آخر قصائدكم يا دكتور؟ والله آخر قصائدي هي آخر قصائدي قصيدة كتبتها البارح ألقيتها في حفل في أبها لكني ما حضرتها. ولكن أذكر أني قلت في مطلعها للأمير فيصل قلت تبسم فإني أنتشي حين تبسم وأشرق فإن الشعر دونك مظلم. وأكملت يعني هذه كتبتها أمس هذا. طيب تختار لنا مما عندك. طيب والله أنا ودي إذا في طلبات معينة يعني في أي فن
فنون الشعر، فأنا حاولت أن أنوع يعني كما تشاءون. ما أدري هناك طلب يعني حول إذا كان هناك قصائد طريفة أو إخوانيات أو شيء من هذا. والله أنا ذكرت طبعا بعض الإخوانيات ولا مانع أن أذكر أيضا منها. أنا كتبت بيتين من الشعر ثم توقفت، لأن بعض الأبيات إذا كتبتها أشعر أن التجربة قد اكتملت، ولو كان في بيت واحد يكفي. لذلك قد تكون القصيدة في بيت واحد، لا مانع من هذا. لذلك عند الأدباء شيء يسمونه بيت القصيد، يعني يختار من القصيدة بيت واحد يقول هذا بيت القصيد. بيت القصيد يعني هنا تجلت التجربة الشعرية في أعلى قممها. من ضمنها أني قلت بيتين، قلت أعوذ بالله من الشيطان، بيتين وأرسلتها الكثير من الشعراء وجاءتني ردود كثيرة، إلا أن أفضل الردود على الإطلاق رد جاءني نعم. قلت أين المفر من الحياة؟ سؤال. قلت أين المفر من الحياة سائمتها، سأمي لغنج مليحة لم تنجبي. أين المفر من الحياة سئمتها، سأمي لغنج مليحة لم تنجبي. خضت النهار فضاق عني جلده، وتقطعت أنفاس هذا الليل بي. علامة استفهام ووقفت، قلت خلاص تمت القصيدة، وأرسلتها لكل من أعرف. فجاءني الرد من الدكتور غرامة بيحيى الشهري، جرح جرح نعم. فرد علي أخو الدكتور المشهور محمد بيحيى الشهري، فرد علي أبو المعتصم ببيتين. طبعا جاءتني ردود كثيرة، لكن كان رده هو أفضل الردود. فأنا قلت أين المفر من الحياة سئمتها، سأمي لغنج مليحة لم تنجبي. خضت النهار فضاق عني جلده، وتقطعت أنفاس هذا الليل بي. قال هب أن ما تلك المليحة أنجبت، ورزقت منها بعدما يئست صبي. سميته إسحاق إذ ضحكت له متيمنا منها بإسحاق النبي. نعم. أيضا من الأشياء الإخوانية مع الدكتور محمد الحازمي. دكتور محمد الحازمي رشح لي أو رشح نفسه للمجلس البلدي، للمجلس البلدي في أول ما فتح قبل عدة سنوات، ما أدري عام كم. المهم أنه رشح كثير الذين رشحوا أنفسهم. فدعاني الدكتور سعد بن عثمان لإقامة أمسية في مخيمه الانتخابي، ففاز بفضل الله. ودعاني عبد الله الجبران القحطاني المهندس، ففاز بإذن الله. وما دعاني محمد الحازمي فخسر بفضل الله. أيوة، عشان ثاني مرة يدعوني. نعم، ما دعاني وهو صديقي، ما دعاني، كنت في مكة. فجاءتني دعوة من عبد الله بن جبران ومن سعد بن عثمان، فجيت. فتفاجأ الدكتور محمد الحازمي وهو في مخيمة، وجابوا له مناشط سعد عثمان، الدكتور سعد بن عثمان، ومناشط الدكتور عبد الله بن جبران، وإذا فيها أمسية لمحمد بن علي العمري وأمسية لمحمد بن علي العمري. فقام هو يعاتبني، شوفوا الظلم، هو يعاتبني وهو اللي ما دعاني. فارسل لي بيتين، لا فارسل لي قال لا بد أن تحيي عندي أمسية، ما دام وصلت لا أبها. قلت أنا دعيت لغيرك، ما أستجيب لدعوتك أبدا. قال لي لا بد، فوافقت. بعد أن أحييت أمسية عند الدكتور سعد بن عثمان، وأمسية عند الدكتور عبد الله بن جبران، ثم ذهبت للدكتور محمد الحازمي. الحقيقة ونفسي مكسورة، لأني أشعر أنها كذا على هامش الحملة. فلما جلست وكان فيه جمهور مهيب، فاجأني ببيتين من الشعر. قال أرى حبيبي تخطاني مجاوزة إلى الأعاريب. الأعاريب هذه تأتي، شوفوا المنافسة، يعني صار الدكتور سعد عثمان والدكتور والمهندس عبد الله جبران ما هو من الأعراب، من الأعاريب هناك،
منافسة انتخابية هذه، يعني ما لهم علاقة بتخطيط المدن ولا يعرفون فيها شيء، بدو. قال أرى حبيبي تخطاني مجاوزة إلى الأعاريب من قاص ومن داني، والقلب أوثق في تحصيل حبكم، والدار أقرب من دار ابن عثماني. يا سلام وهو ما دعاني الحقيقة، فارتجلت بيتين ورددت بها في الموقف نفسه، فقلت يا نسمة من عتيق المسك عابقة هبت على خافقي من روض خلاني، لأنت أنفع من قلبي لأوردتي، وأنت أقرب من عيني لأجفاني. ويستحق أبو البراء. قلت يا نسمة من عتيق المسك عابقة هبت على خافقي من روض خلاني، لأنت أنفع من قلبي لأوردتي، وأنت أقرب من عيني لأجفاني. فهذه من الإخوانيات أيضا التي دارت. الله يعطيك العافية. هناك طلبات لأشياء ملحنة، فهل لك قصائد ملحنة؟ والله أنا صوتي لا أظن أنه جميل، لذلك أنا أستعفي من الإجابة عن هذا السؤال، ولكني أعوض السائل بخير من هذا. يعني أنا الحقيقة كان ينقدح في ذهني سؤال قديم، وهو ما السر في لا هذه التي يكررها الشعراء؟ وجدتهم يكررون لا هنا، ويكررونها في مكة، ويكررونها البدو في كل مكان أذهب أجد لا هذه مكررة. فوجدت الشعراء هنا يا لا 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 لا، ويكررونها بنغمات مختلفة لكل رقصة من الرقصات، رقصات الحرب هذه التي يرقصونها. فتجدهم للخطوة وللدمة وللعرضة واللعب نكرر لا، ولكن بنغمات مختلفة. ثم لما انتقلت وعشت في مكة وجدت القبائل حين يلعبون القلطة يكررون لا، وحتى أهل مكة من الحضر يكررون لا فيما يسمونه بالكسرات، يا لا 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 يا لا لا لا. لا هذه ما الفائدة منها ومن أين جاءت؟ ومع القراءة وجدت لها أصلا، وهذه من الفوائد العظيمة. وجدت رواية تاريخية يقولون الخليل بن أحمد الفراهيدي رحمه الله مخترع علم العروض، يقولون ذهب للحج، يروي هذا أحد المؤرخين، قال فمررت بإحدى قرى الأعراب، قال فوجدت أعرابي ومعه مجموعة من الصبيان، وإذا به يغني لهم بنعم ولا. لذلك الشعر العربي الفصيح كان يلحن بنعم ولا، ومع الزمن ذهبت نعم وبقيت لا. قال فقلت له ما تفعل يا أعرابي؟ قال أبنائي أعلمهم الشعر بنعم ولا، هو يقصد أعلمهم موسيقى الشعر. قال فذهبت للحج ثم ذهبت لزيارة الرسول صلى الله عليه وسلم، فما خرجت من المدينة إلا وقد أحكمت العروض بهذه الملحوظة التي هي نعم ولا. لذلك لا هذه التي يكررونها أصيلة، وكان الشعر العربي الفصيح يلحن بنعم ولا. ثم تأملت ذلك فوجدت أن الخليل اخترع العروض من هذا. لذلك وتد المجموع ونعم، والسبب الخفيف هو لا. لذلك أنا أدرس طلابي العروض في الجامعة، وهي أنفع طريقة لتدريس العروض على الإطلاق. أقول ذلك من واقع التجربة، لا أدعي ذلك ادعاء، وأقول ذلك بعد أن درست بهذه الطريقة 8 سنوات، ونسبة الإتقان تتجاوز 95% عند الطلاب، وهي خير من أن تدرس بالحركة والسكون الطريقة السائدة. فأدرسهم بهذا الشكل، ناتي على بحر الطويل أقول رددوا معي. طبعا حصل هنا موقف طريف وأنا في مكة أذكره لكم، فكنت أقول رددوا معي بحر الطويل، نعم لا نعم لا لا نعم لا نعم لا لا نعم لا نعم لا لا نعم لا نعم لا لا، ويكررون. فإذا انتهينا من الطويل وصرنا إلى المديد، لا نعم لا لا نعم لا نعم لا لا نعم لا لا نعم لا نعم لا، ثم نأخذ البحور بحرا بحرا حتى نأتي على جميع الألحان بنعم ولا. هذه الموسيقى اللغوية يا إخوان، الله سبحانه وتعالى لا يحرم شيئا إلا وأحل ما يغني عنه. فحين حرم السفاح حل النكاح، وحين حرم الربا أحل البيع، وحين حرم الموسيقى المصنوعة بالآلة
عوضنا بما هو خير، ويا ليت قومي يعلمون، وهي موسيقى اللغة. موسيقى اللغة، لذلك موسيقى اللغة تتفوق على موسيقى الآلة 1000 مرة. كيف؟ من أوجه إعجاز القرآن الكريم هو أنه إذا سمع أطرب، ولكن معنى الإطراب في الموسيقى القرآنية يختلف عن معنى الإطراب في الموسيقى المصنوعة، لأن الموسيقى المصنوعة لا تخلق في النفس إلا أحد معنيين لا ثالث لهما: إما النشوة المطربة التي قد تخرج الواحد عن ما ينبغي أن يكون عليه الرجل من الوقار وكذا فتجده يرقص وكذا، أو أن يحزن، إذا نشوة أو حزن. في حين أن القرآن حين تسمعه بصوت عذب ندي يولد في النفس معاني غير متناهية، لذلك لا أجد كلمة يمكن أن تحيط بالمعاني أو المشاعر التي يولدها سماع القرآن الكريم، مجرد سماعه من غير تدبر المعاني، مجرد السماع فقط، السماع. يعني لو سمعه الأعجمي الذي لا يفهم الكلام لتولد في نفسه معاني لا يصدق عليها كلمة مثل كلمة الانشراح، مثل كلمة الانشراح. لذلك المصريين الذين يقولون مع عبد الباسط الله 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 أكبر هم طرب لأجل الصوت وليس تأمل للمعاني، وهذا وجه من وجوه إعجاز القرآن التي لا منتهى لها. ولذلك لما سمع كبير قريش القرآن من الرسول صلى الله عليه وسلم ما رجع لقومه يوم قالوا والله لقد رجع بغير الوجه الذي ذهب به، ما رجع وقال والله يتكلم عن الجنة ويتكلم عن النار ويتكلم عن البعث ويتكلم عن النشور، قال والله إن له لحلاوة وإن عليه لطلاوة. وهذا هنا تتفاوت أقدار الأدباء والكتبة والخطباء، ولا أحد يبلغ أن يكتب نصا واحدا ثم يكون على نسق واحد من النغم الموسيقى اللغوية. فأنا أظن أني بإنشادي نعم ولا قد أنشدت يعني. الله يعطيك العافية. أحد ضيوفنا يسأل يا دكتور، لماذا تأخر الدكتور محمد في طباعة ديوانه؟ والله أنا أرى أن العجلة في طباعة الدواوين ما هي طيبة يعني، بل إنها قد تفسد النفس. وأنا أرى أن تأخير الطباعة هو جزء من جهاد النفس، لأني رأيت كثير ممن بادروا بالطباعة يطبع الديوان ثم خلاص يظن أنها أبو الطيب المتنبي ثم يصبح أسيرا لديوانه. فأنا الاجتهاد قد يكون غريب، ولكني أرى أن تأخيرها خير. طيب يا دكتور، حقيقة الوقت معك يمضي سريعا وبودنا أن لا ينتهي حقيقة. طيب. لكن نحن محدودون بوقت في الخيمة، نعم. وأيضا ضيوفنا مرتبطون بأهاليهم، فبودنا أن تختم بقصيدة تختارها أنت. قصيدة اختارها، والله أنا يعني كم الوقت المتاح للقصيدة التي أختم بها؟ كما تريد، أختم طيب. بالقصيدة التي طيب. تريد. أنا والله أحب أن أختم بهذه القصيدة، وهي قصيدة ريحانة الكون التي كتبتها في سيد الخلق صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم. الحقيقة تزامن كتابة هذه القصيدة مع ميلاد ولدي عبد الملك، وكنت أشوف أمه تقلبه تظن أنه أحسن شيء وأقمر شيء وأفضل شيء كعادة كل أم. وكان في ذلك الحين الرسومات التي أساءت إلينا نحن، لذلك أنا أرفض أن تنسب الإساءة إليه صلى الله عليه وسلم، فهو معصوم من الناس. في الحقيقة كنت أفكر في كتابة قصيدة فيه صلى الله عليه وسلم، مع تأملي لأم الطيب وهي تتأمل ولدها وتقول أشبه خاله فلان إلا أشبه مدري مين إلا، فتأملت حال آمنة بنت وهب حين رزقت بالرسول صلى الله عليه وسلم. كيف كان الموقف؟ كيف كان الموقف؟ وقلت سأحاول أن أعيش هذه اللحظة، فكتبت القصيدة، دخلت بالقصيدة على لسانها كأنها تقول له: من أنت؟ من أنت؟ علقت في أهدابي القمر. من أنت؟ أدنيت مني الشمس كيف أرى. من أنت؟
فجرت ينبوع الضياء وقناديل السنا ومصابيح الهدى دررا. من أنت؟ مزقت عن وجه الحياة بها سربال ليل عليها جن واعتكرا. من أنت؟ هذه قصور الشام شامخة زهى عليها ضياء منك وازدهرا. يا مشرق النور، يا نبع السنة اشتعلت بك الكواكب درا شع فانتثرا. ألا ترى الكون نحو الأرض ملتفتا ومد عينيه نحو الشعب فانبهرا. من أنت؟ إني أرى البيداء زاحفة نحوي تقص إلى ينبوعك الأثرا. إلى رحابك تطوي جلدها شغفا لتورد الوبر الظمآن والمدرى. من أنت؟ ناجى بك العصفور صاحبه فأطرب الغصن والأوراق والثمرة. ريحانة الكون مسك الأرض زهرتها عطر الوجود شذا الروح الذي انهمر. أندى العطور وأزكاها وأطيبها تشتمها منك آفاق المدى سحرا. بذا وذاك تناجي النفس آمنة جذلا تقلب في مولودها الفكرا. جاءت به جده تسعى مبشرة تقل في ساعديها الفجر مختدرا. رآه شيخ قريش ثم أتبعه أخرى يرجع في مولودها النظر. يمتع الطرف في روض الجمال وبستان الجلال وفي فردوسه انغمرا. تدفق الحسن في عينيه في دمه في شيبه وسقى من وجهه البصر واشتم أعتق مسك من لفافته. واشتم أخرى له زادا ومدخرا وراح يسعى به شيخ الأباطح في زهو ويمم شطر البيت مبتدرا. بشرى بني هاشم ميلاد سيدها. طبعا كان يقولنا سيكون ملك يعني نظرته فيه. قال بشرى بني هاشم ميلاد سيدها. إن السيادة في عينيه والظفر محمد. أنت يا فخر المحاد حامد في أشداق من نظم الألفاظ أو نثر. إني أرى ملكا في حجر آمنة يعمم العز في سلطانه مضرا. بذا وذاك تناجيه فراسته وما درى أنه في حدسه اقتصر. في حجر آمنة يا شيخ لو علمت أجل من خلق الرحمن حين ذرى. في حجر آمنة يا شيخ لو علمت أزكى وأنقى وأعلى العالمين ذرى. لم يخلق الله لا جنا ولا ملكا ولا رسولا يدانيه ولا بشرا. في حجر آمنة البشرى مباركة بشرى تفتق عنها الغيب وانحسر. في حجرها الرحمة المسداة بازغة يذوب بين يديها الجور فانصهر. في حجرها النعمة المهداة سابغة يعم من راحتيها الخير فانتشر. في حجرها كل طوبى كل طيبة تشم تسمع تستدنى تذاق ترى. رأت وشمت وذاقت من حدائقه سعد بن بكر فحل السعد وابتكر. ما بين خلوته في حجر آمنة وبين خلوته في الغار مدكرا. تم التمام لبدر المصطفى فرأى جبريل في الأفق الممتد منتظرا. لما دنا فتدلى نحوه اتصلت معارج النور أبراجا تكاد ترى. عن قاب قوسين أو أدنى يلقنه بالحق عن ربه الآيات والسورا. في لحظة من محطات الخلود مشى هونا على حدها التاريخ فانشطر.
سويعة قسمت تاريخ كوكبنا، منها تفتق فجر العز وانفطر، وحيا جرى في عروق الكون فامتلأت، عدلا يقوم منار الحق حيث جرى، تدفق الحق فاندك الضلال به، وذل من زحفه الشيطان فاندحر، وقيصر قصرت بالروم دولته، هوت وكسرى هوى بالفرس وانكسر، وحصحص الحق لما أنهوى هبل، وجد فجر وولى عهد من كفر. يا سيد الخلق حدنا عنك، واكتسحت صفو الزمان ذنوب الناس فانطمرا، وجد ليل ودارت للزمان يد، فما كرهنا قضاء الله إذ أمر، فالروم كرت على الإسلام كرتها، وحقد فارس يذكي النار مستترا، حزبان جاء ففجرنا خلالهما من الدماء التي يشفى بها نهرا، ها هم محبوك يا طه هؤلاء إلى أرض العراق الأشم استنفروا سقرا، مهاجرين وأنصارا قد التحموا صفا على كربات الحرب مصطبرا، ها هم محبوك في أحداقها ثبتوا، وغيرهم ركب الظلماء فانجحرا، هم مرغوا أنف أمريكا ومن معها في لعنة الله والعقبى لمن صبر، بدينهم أيقنوا أن سوف يدحرها في الخزي من دحر الصلبان والتتر. يا سيد الخلق بغداد الجهاد رمت في قلب أعدائك الخذلان والخور، صلى عليك الهلال الخصب حين رأى جيش الصليب، على أسوارها انتحر أحبابكم. يا حبيب الله قد منعوا أرضا إليها حبيب المتقين سرى، مرابطين بأرض الشام ثابتة أقدامهم، فسل الأطفال والحجر. إن النوايا التي ربيتها اقتحمت قنابلا نوويا قذ فانشطر، إن النوايا التي ربيتها اقتحمت قنابلا نوويا قذ فانشطر، وكل ذرة إيمان ندين بها أقوى وأعتى من الذرية الشررا، هم خصبوها نعم لكنها عقمت عن الرجال أناثيهم فلا ضرر، هم خصبوها نعم لكنها عقمت عن الرجال أناثيهم فلا ضرر، لا يخصب السيف إلا حين يورده مظفر من أسود الله منتصرا. يا سيد الخلق ها هم شانئوك بدت بغضاؤهم، لك بان البغض فانبتر، ماتوا من الغيظ مقهورين لم يجدوا يدا إليك سوى أن يرسموا الصور، ضاقوا بمنزلك الأسمى بسيرتك الأسنى، بجاهك جاها عطر السير، مليار قلب بحب المصطفى خفقت، فاندك من خفقها بنيان من سخر، هموا بزلزلة الدنيا وما وجدوا أمامهم لا أبا بكر ولا عمر، هموا بزلزلة الدنيا فما وجدوا أمامهم لا أبا بكر ولا عمر، فناصروك فرادا بالذي وجدوا، ولا يكلف قلب فوق ما اقتدر، في موقف رزت أفعال الرجال به، فبان من خذل الهادي ومن نصر، فاستشفع الله فيهم يوم يبعثهم وهم فرادا، على الأمر الذي قدر صلت عليك القوافي في ترنمها، وسلمت بسلام الله منهمرا. إني أدحرج أشعاري على شفتي خجلا تنكس عنكم طرفها خفرا، أمام جاهكم الأعلى يقصر بي قولي، ويرجع طرف الشعر منكسرا. ريحانة الكون إن الكون يكتبني شعرا وينشدني خجلان معتذرا، فاقبل محبك في أعطاف قافية
علقت باسمك في أهدابها القمر. بالله لفظك هذا سال من عسل أم قد صببت على أفواهنا العسل. باسمكم جميعا نشكر شاعرنا المبدع الدكتور محمد العمري على هذه الأمسية الجميلة. ويسر الخيمة السياحية الدعوية أن تكرم ضيفنا وشاعرنا الدكتور محمد العمري بدرع بهذه المناسبة. جزاكم الله خير، بارك الله فيكم، الله يطيبك العافية. شكرا جزيلا. شكرا جزيلا. صالح بس يأخذون صورة. يعطيك العافية. شكرا جزيلا. شكرا لك يا دكتور. تفضل. دعوية سياحية دعوية حيوية نوعية، سياحية دعوية حيوية نوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة، يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية. جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية. جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية. أبها الدعوية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية.